هذا وقال معالي مطار محمد الطاهر المدير العام ورئيس مجلس المديرين في هيئة الطرق والمواصلات أن افتتاح هذا المشروع يؤكد عزم دبي على مواصلة تنفيذ المشاريع الاستراتيجية التي تدعم الاقتصاد الوطني. افتتاح مشروع استراتيجي حيوي مثل هذا في هذا التوقيت يؤكد سياسة حكومة دبي بالاستمرار في تنفيذ المشاريع الاستراتيجية التي تدعم الاقتصاد الوطني. بالإضافة أن هذا المشروع أيضا بيخدم جميع المناطق الخمس مناطق اللي في جبل علي، بيخدمها يمكن حوالي 200 بيخدم حوالي 270 ألف نسمة على هذا الخط. بالإضافة أن أيضا الطاقة الاستيعابية للمترو بتزيد خاصة على هذا الخط، تقريبا تقدر ب50 ألف راكب في الساعة في الاتجاهين. حوالي يمكن نحن اشترينا زيادة تقريبا 50 قطار، 15 قطار خصصناهم لخدمة إكسبو. بالإضافة أن هذا المشروع أيضا بيقلل من نسبة الازدحامات بنسبة تقريبا 25%، لأن بينقل مثل ما ذكرت قلت لك أكثر عن 50 ألف راكب في الساعة في الاتجاهين، وبيزيد نسبة السلامة وبيقلل أيضا من الحوادث. اليوم نحن استفدنا أشياء كثيرة، حتى بالنسبة لتصميم القطارات تعدل وزادت السعة للقطار الواحد، كان تقريبا 650 راكب الآن زاد 700.